سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة نون زير إن، نون ألف زبرنا إنا، همزة نون زبر أن، زلام زبر زل، إنا أنزل، نون كرا زبرنا إنا أنزلنا، ها بيشه إنا أنزلناه، فيا زير في، لم يزبر لي، في لي، لم زبر لا، في ليلة، تلام زير تل، في ليلة، قاف دال زبر قد، في ليلة القدر، را زر في ليلة القدر، وقف إنا أنزلناه في ليلة القدر، واو زبر و، ميم ألف زبر ما، وما، همزة دال زبر أد، وما أد، را كلا زبر را، وما أدرا، كاف زبر كا، وما أدراك، ميم ألف زبر ما، لام يا زبر لي، ما لي، لام زبر لا، تلام بيشتل، ما ليلة، قاف دال زبر قد، را زري، ما ليلة القدر، وقف وما أدراك ما ليلة القدر، لام يا زبر لي، لام زبر لا، ليلة، تلام بيشتل، ليلة، قاف دال زبر قد، را زري، ليلة القدر، خا يا زبر خي، را ميم دو بيشرم، خير، ميم نون زير من، خير من، همزة لام زبر ال، فازر فيه، ألف، شين ها زبر شه، ألف شه، راد زر، ألف شهر، وقف ليلة القدر خير من ألف شهر، تا زبر تا، نون زا زبر نز، تنز، زا زبر زا، تنزى، لام لام بيشلل، تنزل، ميم زبر ما، تنزل الماء، لام كرا زبر لا، تنزل الملا، همزة زيد إي، تنزل الملائكة، كاف زبر كا، تا بيشتو، تنزل الملائكة، وورا زبر ور، را وو بيشرو، والروح بيشحو، والروح، فيا زير في، ها ألف زبرها، والروح فيها، بازر بي، همزة ذال زير إذ، بإذ، نون زيرني، بإذن، را با زبر رب، بازر بي، بإذن ربي، ها ميم زرهم، بإذن ربهم، وقف تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، ميم نون زر من، كاف لام بيش كل، من كل، لام زر لي، من كل، همزة ميم زبر أم، من كل أم، راد زر، من كل أمر، وقف من كل أمر، سين زبر سا، لام كا زبر لا، سلا، ميم دو بيشمن، سلام، هذه يا زبر يا، هي، حتى زبر حت، تا كرا زبر تا، هي حتى، ميم طا زبر مط، هي حتى مط، لام زبر لا، هي حتى مطلع، عين لام زرع، هي حتى مطلع، فاجيم زبر فج، را زري، هي حتى مطلع الفجر، وقف سلام هي حتى مطلع الفجر.